قبل ما نبلش الحلقه او قبل ما نبتدي الحلقه انا كلمت امي لان هي موصياني لما يجي الاستاذ وائل لازم تكلمه. ايه البركه دي؟ الله يحفظك. وانا على جثتي ان ابدا الحلقه غير لما اسمع قلبك حنين. الله بس كده. قلبك حنين يا نبي عليه الصلاه والسلام. من الحب ليه تستغربوا ومن الحقيقه بتهربوا؟ سيدنا النبي في بيت الصبي وكل ليلة بيلعبوا. قلبك حنين يا نبي مفيش حنان على كوكبي. الشمس طلعت في الغروب لما بتزعل عصابي. الله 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 الله.